من بعد مشاهدتك لهذا الفيديو مشاهداتك راح تكون بالملايين من خلال نقطة واحدة نضيفها للفيديو. اللي اريده منك فقط ركز لي ولا تقدم الفيديو ولا تاخره على مود تفهم شنو انا جاي اقصد. حاليا يا اخوان، هذا الشرح لكل منصات التواصل الاجتماعي. هسه انا كشخص يعتبروني كمشاهد، مو كصانع محتوى يعني او صانع مقاطع فيديو. انت لازم تفكر حاليا، فكر المقاطع الصاعدة ليش صاعده، والمقاطع الما صاعده ليش ما صاعده. احنا لازم نفكر كمشاهدين شنو اللي يخليني انا اشاهد الفيديو. حاليا نروح على هذا الفيديو، نرجع له، مكتوب هنا، مكتوب الشجاعة غلبت الكثرة. انت حاليا الفضول راح يجي يقول لك شنو، راح يجي ببالي يقول لك شنو في النهاية. فانت هنا حاليا اكو فضول بالفيديو، تجي تكتب عنوان نفس الفيديو مالته بتحطه هنا، تكتب او ما شنو محتواك. كل المحتوى راح احكيه على ما تفهم، يعني مو بس هذا المحتوى. المهم خلينا نكمل. هذا سيدنا كمشاهد راح تشوف الفيديو شنو البداية. يعني ما يعني شفت هاي، هو يعني بيه فضول ما اكتب عوف العنوان، العنوان هذا يكتب اي شيء تكتبه اكتبه، بس لكن هنا لا، اهم شيء هنا. شغله ثانية، اذا كنت انت تتكلم بصوتك وطالع يعني وجهك وهيجي في هذا الفيديو، اذا اروح على البداية راح تشوف الفيديو، شوف هذا الشخص جاي يسوي. يا ساتر، صورته كاميرا الحرم. شوف هذا الشخص، شوف هسه حاليا صار لك فضول. يا ساتر، صورته كاميرا الحرم وهو يسوي حركات غريبة. شوف يعني، شوف يعني خلي تجي خليه يقول شنو صاير، تشاهد الفيديو تكمله، بس يعني انت حاليا لا اراديا انت تشاهد الفيديو، ليش؟ لان بيه فضول. بيه اول شغله لا الصلاة. لا تكملون الفيديو، تلقون الفيديو ها مو يعني امر طبيعي ودا يصير ما كان علمه. ترى عادي، هو اعتقد كل ما يسوي هذا الفيديو، انتهى محتوى الفيديو. انتبهت على شنو تزيد بالمشاهدات؟ يا ساتر. اكو كتابه، الكتابة كذب ولا هو الشخص بنفسيته عم يسوي فكرة. يا ساتر، صورته كم. شوف هذا الشخص، يعني هذا لا شوف فكرة ناجحة، شوف قد جايب 3000 لايك تقريبا، جايب له ب 750,000 لايك. وهذا الفيديو ليش صار له من ناشره 3 ايام، 3 ايام، 3 ايام. التعليقات من التعليقات نعرفها. المهم الفيديو هذا بحد راح يصعد، صح؟ الفيديو ما راح يوقف، يعني ما راح اصلا راح يجيب ملايين، مو بس مليون. شوف هذا الفيديو صاعد، قلت لك انا اعطيتك فكرة. حاليا انا هسه اروح على الفيسبوك، اروح على الفيسبوك مثلا، شوف هذا الفيديو، هذا الفيديو ايش قد جايب؟ 28,000 لايك تقريبا، جايب فوق ال 2 مليون مشاهده هذا الفيديو. المهم شوفه بالتيك توك منين اجاه. حاليا هذا العنوان لو ما كاتبه كان ما جاب له 100 مشاهده، 100 لايك ما يجيب، 1000 لايك ما يجيب. لو كاتب بس العنوان تمشي بامان الله، بس ابو التيك توك رايك ثاني. لو كاتب هذا العنوان حاليا، شوف بس انتبه لي، العنوان مو مهم، مو مثل هناك. خلي فضول، خلي فضول، بس ما اخلي نهاية الفيديو. مثلا عنوان ممكن اكتب شوف نهاية الفيديو راح يصير، ممكن تكتب هنا. انا كمشاهد حاليا اقول ابو فضول شو الموضوع، اريد اشوف النهاية. حاليا تجد محتوى غير شكل تربيستين. حتى هذا الشخص يعني لا تركزوا لي هنا، يعني مثل ما تشوف حاليا قد جايب يعني دا اقول لك حتى هذا الشخص هاي دا يفكر بهاي الشغلة يعني وبهاي الاستراتيجية، مو بس انا دا اقول لكم. حاليا انا كمشاهد هسه حاليا ابي اشوف ايش مكتوب هسه، هنا ما مكتوب، ما لي شغله بيه. هنا اكو hook، هذا يسمونه hook. المهم هسه انا كمشاهد اريد اشوف، اريد اشوف، اريد اشوف ابو مستر بيست شو وقت راح يطير، شو وقت راح يطير، وقاعد ننتظر، قاعد ننتظر. اللي هنا شوف. المهم طار هاي المشاهدات خير من الله. روح على الرائجة، ما اعرف ايش قد جايب، وينه هو مبين هذا وينه، جايب 500 مليون و521 مليون. يعني عند اقول لك انت لو تشوف بس طبعا على صفحته قناته وشوف نفس الموضوع. حاليا لو اروح هسه مثل المقاطع، حتى اشوف هذا المقطع مالت ابو فله، ابو فله سوى مقطع قبل فترة، هذا وينه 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 هذا الشريط الاول. اغلب صناع المحتوى يسوون، يعني دا اقول لك يعني صناع المحتوى يشوفون فكرة اول ما يسوونها يكونها ناجحة. يلا ينشرون الفيديو. لا عبالكم يعني الفيديوهات اللي مثل هذا الفيديو، هذا الفيديو الجاي، هذا الفيديو مو هو مسوي، اكو اشخاص مسوينه قبله واجانب ممكن عرب، بس ما يسوي هو عليك يا الله. بس هاي الفكرة وغير الفكرة نفس الشيء ترى. بس هذا قد جاي 18 مليون. لا ترى لو هذا الفيديو فاشل ما يجيب 18 مليون لو فاشل. ايش قد جايب هذا؟ هسه هذا جايب يجي هذا قد جاي 3 مليون، 3 مليون قليله. المهم على هذا الفيديو الشريط الأول. الله تنتظر هسه كأن اعتبر نفسي مشاهد، كنا اعتبر نفسي مشاهد. شنو الموضوع؟ ننتظر ايش راح يصير بالاخير؟ انا انتظر هاي مشاهد، هاي تفكير مشاهد. طبعا هاي الفكرة مو بس يعني حتى كان محتوى ببجي، يعني هسه حتى يشوف هذا المحتوى مثلا شوف هذا يعني شنو السالفة؟ ليش طاح؟ راح يموت لو راح يضل. تدري كيف جايب هاي مشاهدة هذا الفيديو؟ طلع على صفحته جايب تقريبا 13 مليون، ما ادري 12 مليون، وهذا محتوى اجنبي يعني. وانا ادري هذا الفيديو تمثيل، بس المهم ناجح، المهم يعني شري من عندي انا، المهم ناجح، انا شري من المهم تجي من ارباح. هو الواحد ليش ينشر غير يعني هسه قبل على مود الارباح. المهم اكو طريقه ثانية، اكو يعني هسه مثلا اكو بيهم هيك يستخدمون hook. تجي انت ما شايف هذا الفيديو؟ شخص راح يشمرها لو ما راح يشمر وما راح يصير. هاي اشخاص اكو اذا كان محتواك انت شنو محتواك؟ اذا كان محتواك تعليمي ممكن تاخذ هذا، اذا كان محتواك يعني مثلا شنو؟ تجي على هذا الموقع وتلقى الشيء المناسب لك تخليه بنهاية الفيديو، يعني بداية الفيديو. العفو صار على اليوتيوب، على اليوتيوب واكتب هسه مثل هذا الفيديو. شوف هذا الفيديو، الحاجة اللي شفتها قبل شوي هذا يسمونه hook، يعني تاخذ يعني وتكمل محتواك، يعني تكمل تنشر محتواك كامل. يعني هسه اغلب اللي يسوون اعلان على الفيسبوك يستخدمون من ذني. وينه؟ هذا انت جرب، انت جرب. يعني انا هاي الافكار اللي قلت لك اياهن جرب وشوف، شوف التفاعل، شوف التفاعل. واذا كان محتواك تعليمي انت لا، هاي الامور مو لك، هاي الامور مو لك، هاي للمحتوى ال reels يعني الترفيه. ولهنا وصلنا للفيديو، ان استفاديتوا. واي سؤال حابين تسألون من تعليقات واجاوبكم.